تصفيات كأس العالم تقترب، والمنتخب المغربي يضاعف الجهود استعدادا للمعركة القادمة. مدرب الأسود وليد الركراكي يواصل جولاته الميدانية بين الخليج العربي وأوروبا للقاء نجوم المنتخب، بينما نجم المغرب يوسف النصيري يسرق الأضواء من الجميع بأداء مذهل مع فريقه الجديد. وفي المقابل أمين حارث يواجه تحديا جديدا بسبب إصابة تلقي بظلالها على مستقبله. وأخيرا ملعب محمد الخامس متى سيعود لاستقبال جماهير الوداد والرجاء؟ تابعونا لنكتشف التفاصيل. في إطار الاستعدادات المكثفة لتصفيات كأس العالم القادمة في مارس، كثف وليد الركراكي مدرب المنتخب الوطني المغربي من جولاته الميدانية في منطقة الخليج العربي، حيث رافقه فوزي لقجعة رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم لمتابعة مباراة كأس السوبر الفرنسي التي جمعت بين فريقي باريس وموناكو، والتي أقيمت أول أمس الأحد في قطر. استغل وليد الفرصة لعقد لقاءات مع نجوم المنتخب المحترفين مثل أشرف حكيمي وإلياس بن صغير، إلى جانب لقاء مهم مع رومان سايس مدافع نادي السد القطري. الجولة القطرية شملت أيضا متابعة لاعبين محترفين في الدوري المحلي. وجهته التالية السعودية، حيث سيحضر مباراة السوبر الإسباني بين ريال مدريد وريال مايوركا للقاء إبراهيم دياز ويوسف الخديم، كما يخطط للاجتماع بياسين بونو حارس الهلال السعودي وجواد الياميق مدافع الوحدة للوقوف على جاهزيتهما لمباريات مارس القادمة. النجم المغربي يوسف النصيري يواصل تقديم موسم استثنائي مع فريقه الجديد، حيث سجل هدفين في مباراة ضد هاتاي سيبور، رافعا رصيده التهديفي إلى 11 هدفا هذا الموسم. إشادة كبيرة جاءت من المدرب البرتغالي جوزي مورينيو المدير الفني لفنربخشة التركي، الذي أكد أن النصيري أحدث فارقا كبيرا في خط الهجوم. تألق النصيري لم يمر مرور الكرام، حيث يسعى نادي النصر السعودي إلى التعاقد معه في فترة الانتقالات الشتوية الحالية. على صعيد آخر، يعاني الدولي المغربي أمين حارث من إصابة عضلية ستبعده عن الملاعب لعدة أسابيع. مدرب أولمبيك مارسيليا روبرتو دي زيربي أكد أن الإصابة ليست بسيطة، مما يثير الشكوك حول مستقبل اللاعب مع الفريق. مع غيابه عن آخر 7 مباريات، أصبح حارث خارج حسابات الفريق، مما يزيد من احتمالية رحيله خلال فترة الانتقالات الشتوية. ومن الأخبار المحلية، يترقب عشاق الوداد والرجاء عودة ملعب محمد الخامس إلى العمل بعد إغلاقه لأكثر من سنة، رغم وعود المسؤولين بأن الملعب سيكون جاهزا في يناير. ما زالت الأعمال جارية دون تحديد موعد نهائي للافتتاح. هذا الانتظار الطويل يضع الجماهير في حالة من الترقب والقلق. متى ستعود الأجواء الحماسية إلى هذا المعقل التاريخي؟ بين الاستعدادات الجادة، التألق المذهل، والتحديات الكبيرة، أسود الأطلس يظهرون روحا قتالية من أجل تمثيل المغرب بأفضل صورة في المونديال القادم. شاركونا آراءكم. من اللاعب الذي تعتقدون أنه سيحدث الفارق في تصفيات كأس العالم؟ وانتظرونا في تحديثات جديدة قريبة.